السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. هذا النهار جبت لكم الدواء ديال الكحبه. عارفين دابا بان الوقيته ديال البرد والجو كيتبدل، بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا ديال الكحبه، وخصوصا اللي كتكون فيه داك السعله الجافه. هذه الوصفه هذه ما كتزيدش معاها، واللي كتكون من جوج ديال المكونات اللي هما البصله والعسل. فبالنسبه ما كانش عندكم البصله الحمراء تقدروا تستعملوا البصله البيضاء، ولكن البصله الحمراء فيها فوائد كثيره على البصله البيضاء. يعني بالنسبه لي انا استعملوا البصله الحمراء احسن. فبالنسبه لهذه الوصفه هذه كانوا كيستعملوها جدودنا من زمان، كيديروها للدراري الصغار والكبار. ما تحتاج تشري الدواء، يعني غتخليك تستغنى على الشراء ديال الدواء، ما غتبقاش تشري الدواء لان الدواء راه كاين في دارك وغتصيبو وانت جالس في بيتك. دابا غادي نقيو البصله، غادي نحيدوا ليها القشور حيت غادي نحكوها في الحكاكه. نتوما كما كتشوفوا غادي نستعمل انا هاد الحكاكه هادي. غادي نحك البصله لان غادي نبغي غير العصير ديالها، غادي نحتاج العصير ديالها هو اللي غادي نستعمل. فبالنسبه للبصله فهي كداوي لينا بزاف ديال الامراض اللي كنقدروا صراحه نستعملوها بزاف ديال الحوايج، لان هي غنيه بالمواد المضاده للاكسده، وهذا الشيء هو اللي كيساعد على المحاربه، كتحارب لنا الفيروسات والبكتيريا اللي كتكون في الجسم ديال الانسان. هذاك علاش البصله يعني عندها دور كبير في معالجه بزاف ديال الامراض. هانتوما كما كتشوفوا انا استعملت غير نص بصله، لان اللي يكفي لك النهار، يعني هادشي كافي للنهار، لان غتاخذ غير معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه. هانتوما كما كتشوفوا هو العصير اللي حصلنا عليه، العصير ديال البصله. صافي دابا غادي نصفيه، غادي نجيب صفايه وغادي نصفيه باش ما يبقاش فيه داك، باش يجيني ساهل للشرب. هنا حصلنا على عصير كما كتشوفوا. انت صفيته مزيان حتى ما بقاش فيه، بقى يعني غير هاد الشيء هذا. غادي نحيدو اللوحو وغادي نستعمل غير العصير ديال البصله. غادي نضيف ليه داك المعلقه ديال العسل، هانتوما شفتوا كما كتشوفوا. صافي غادي نضيف ليه معلقه ديال العسل كتبقى يعني بغي بامكانكم تضيفوا حتى 2 معالق ضيفوهم. انا درت غير معلقه ديال العسل وكنحركهم مزيان حتى ينسجموا ليا مع بعضياتهم. هاد الدواء هذا كيدار 2 مرات في النهار، شربوه 2 مرات في النهار، ديروا معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه. صراحه شويه قاصح، انا كتجيني البصله قاصحه لان كتجي شويه مره، وانتم عارفين الريحه ديال البصله، ولكن حيت الدواء عنده مفعول يعني في نهار وكيعطي المفعول يستاهل صراحه. غمضوا عينيكم وشربوه وان شاء الله غادي تشوفوا النتيجه. من النهار الاول غادي تبان لكم الكحبه يعني ما بقاتش كما كانت، خصوصا الكحبه الجافه اللي ملي كتكون فيك داك الكحبه اللي جافه.
جربوا هذه الوصفه هذه ورجعوا لي في التعاليق. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتمنى انني نكون فيدكم بشي حاجه هذا النهار، وكنولى الناس اللي اول مره كيشوفوا القناه ديالي يشتركوا فيها ويضغطوا على الجرس باش دائما يبقى يوصل لهم الجديد. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.